تعال اقول لك على شويه اخبار سريعه بخصوص الكره المصريه واللاعيبه المصريين. الزمالك وقف القيد، قصه عشق لا تنتهي، والمره دي مش الزمالك بس، ده الزمالك والاسماعيلي وفاركو مش هيقدروا يسجلوا اللعيبه الجديده لحد ما يدفعوا الفلوس اللي عليهم. ان شاء الله يلاقوا فلوس ويدفعوها. والفلوس اللي على نادي الزمالك مقدره ب 30 مليون جنيه. الله اعلم الزمالك هيجيبهم منين، بس هو المفروض يدفعهم عشان الصفقات الجايه تتأيد. واخبار منتشره بتقول ان مصطفى محمد وافق على عرض اليوم السعودي، قيمه الصفقه 10 مليون، ومصطفى ياخد له 5 مليون في السنه. ان شاء الله تكون خطوه موفقه لمصطفى في الدوري السعودي، دوري فيه فرق كبيره وهنشوف منافسه عالميه. المفاوضات جاريه دلوقتي بين بيراميدز وزد لضم اللاعب مصطفى زيكو لتعويض رحيل ابراهيم عادل. بيراميدز على كل اللي عنده ده وبيدور على واحد يعوض بيه ابراهيم عادل. الله يكون في عون الاسماعيلي. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وفولو وتكتب كومنت رايق. سلام.